السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ دابا كنتواجدوا في واد سبو الاخوان. تشوفوا واحد الحالة اللي وصل لها واد سبو، خليكم الاخوان حتى تشوفوا بعينيكم. هما الاخوان هذا واد سبو ما بين مكناس وتاونات. اجي تشوفوا الاخوان الحالة ديال واد سبو فين وصلت. احنا غاديين الاخوان، هذه القنطرة، اجي تشوفوا واد سبو اللي كيسقاو منو الناس الغاربو. اجي تشوفوا الحالة فين وصلت، الله يستر الاخوان. شوف اخوتي الحالة اللي وصلناها، شوف بقى شي ما هنايا قطع الشرشاره والما كيدير خانز. دابا الا حطيت ليه هنايا راه بدا كيموت. سويت سبو تبارك الله غير من 2010 لتحت تبارك الله بشحال كان عامر. والله يدير شي تاويل ديال الخير، والله يرزقنا امطار ديال الخير الله ينفع ان شاء الله. الى تحياتي لكم الاخوان، وكنتاسفوا لهذا المنظر هذا اللي كنبارطاجي معكم.